السلام عليكم الاخوان، مساء الخير، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبنا لكم فيديو جديد. اليوم جبت لكم جميع المواقع ديال العمل في المغرب. فيما كاين شي موقع كيجبروا منه الخدمة كيدفعوا ليه، راني جبت لكم وهانتوما كتشوفوه قدامكم. الناس اللي كتقلب على الخدمة يدفعوا لهاد المواقع وان شاء الله غادي يجيب الله التيسير. جبنا لكم 2 4 6 8 10 12 14 موقع، ولا بدا يصدق لكم شي واحد فيهم. توكلوا على الله ودفعوا لهاد المواقع هادو وما غيكون غير خير ان شاء الله. الناس اللي كتقلب على الخدمة يخليوها ليا في التعليقات مع نوع العمل، باش ان شاء الله الفيديو الجاي نحاول ما امكن نوفر لكم فرص عمل في المدينة ديالكم. بالنسبة للناس اللي كيخدموا في ال ménage، طياب، sécurité، هادو وغادي يتصلوا برقم الهاتف اللي غادي نخليه لكم في صندوق الوصف. هذا الرقم ديال مكتب خدمات كيوفروا هذا النوع من الخدمات. اتصلوا به وما يكون غير خير ان شاء الله. كيوفروا الخدمة جميع المدن المغربية، كيوفروا الخدمة ايضا حتى في الخليج، بحال طياب، حلاقين، صباغه، sécurité وما شابه ذلك. اتصلوا به وما يكون غير خير ان شاء الله. خليو ليا المدينة ديالكم في التعليقات ونوع العمل، باش ان شاء الله نحاول ما امكن نوفروا لكم فرص عمل في المدينة ديالكم. الى عجبك المحتوى ديالنا ما تنساش انك تشترك معنا في القناة، تفعل الجرس، like الفيديو، شي commentaire زوين، باش تكون انت السباق اللي كيشوف الفيديو ديالنا، اللي كيوصلوه الفيديو ديالنا، باش تكتشف فرص العمل اللي جبنا لكم. الى هنا استودعكم الله، الى فرصة قادمة ان شاء الله مع فيديو جديد، فرص عمل جديدة مختلفة في مدن مختلفة. استودعكم الله، وما تنساوش انكم تصليوا على النبي.